على دخل ال CV. هون هو دخل ال CV، هون راح يكون هو المنبع، هون عم يكون الصمام، وهون عم تكون دخل الاسطوانة. ناخذ من المنبع على دخل ال CV، بعدين بنوصل خرج ال CV على دخل ال tank. ال tank هو الخزان. هلا خرج الخزان ناخده على جهتين، الجهة الاولى هو الخزان اللي له ثقوب ال load، اسمه ال load، والدخل الثاني هو دخل الحساس. هذا الحساس بيحول من ضغط لتيار. هلا بالنسبة لهي، بالنسبة لل load، ال load لما نحن بدنا نفضي الخزان بنوصله على هذا الدخل وبنفضي الخزان من الضغط. هلا بالنسبة للدخل الثاني، دخل الحساس اللي هو PT، بيقوم بتحويل الضغط الى تيار. هذا التيار لحتى ناخذ قيمة التيار وندخله على المتحكم لازمنا جهد. لا طبعا. هذا الجهد بناخذه من ال supply. هاي التقريب. هلا بناخذ هالخرج على دخل المتحكم. هلا دخل المتحكم هون عم يشوف القيمة المقاسه، بما انه نحن حطينا set point مثلا 50، مثلا عم تجي قيمة 30، هاي القيمة المقاسه. بيقوم المتحكم بارسال اشارة الكترونية لعند الصمام بانه يفتح الصمام مشان يدخل ضغط اكثر لحتى يوصل على ال set point 50. هلا بناخذ من خرج المتحكم على الحساس I على P. بيحول هذا. هلا هذا الحساس IP بيقوم بتحويل التيار لضغط. تمام؟ هي تقريبا. هلا خرج هذا الحساس عم يكون هو عبارة عن ضغط. هذا الضغط لحتى محول من I، يعني من هذا المحول بتحويل التيار الجاي من المتحكم لضغط. الضغط جاي هو من ال supply، ال supply لك هي. هلا عندنا اخر حركة هي انه بدنا نرسم القيمة المقاسه. ناخذها من داخل المتحكم. في عندك واحدة طويلة؟ وخرج؟ خرج نفس الشيء. نفس الشيء. مزبوط هيك؟ ايه صح. هلا ضل عنا الدخل. هو الرضا من على طرفين المقاومة. وإسا الرضا كمان هذيك. ما ضل عنا سلو. سلو. يلا وهون متأرضة يا جماعة. هيك. هي واصلة. خالصين.